صباحك فل، صباحك عسل، يسعد صباحك بكل خير يا رب. لازم تعملي كده قبل العيد، مش بس قبل العيد. يعني احنا عندنا اوقات معينة بيبقى الخير بتاعنا كتير والحمد لله واسعاره معقولة، واوقات بيبقى الخير موجود بس الاسعار مش معقولة. فاحنا بنعمل ايه؟ بنشغل مخنا. طيب المهم ان انا الحاجة اللي هخزنها ما تبص معايا، مش يبقى تخزين بفلوس وكمان نبوظه. عايزين نخزن البطاطس بس لا مقليه ولا نص مقليه. هتخزنيها ازاي؟ بطريقه حنون. الطريقه دي انا كل سنه لازم اعمل 10 15 كيلو بالطريقه دي، عشان البطاطس من الحاجات اللي كل البيوت ما بتستغناش عنها. في العيد مع الممبار، مع المشويات، مع بطاطس، مع السندوتشات بالليل بطاطس، مع الفطار الصبح بطاطس، في العشاء بطاطس، كل حاجه في كل وقت بطاطس. فالبطاطس من الحاجات اللي لا غنى عنها لكل بيت. هنخزنها ازاي؟ يلا هاتي كرتونه، اي كرتونه قديمه عندك، وبطنيها من جوه بورق كراسات. طبعا ولادك خلصوا الامتحانات ومش معقول هترمي الورق. هاتيه حطيه في الكرتونه، تمام. بعد كده هنمسك الكرتونه نعمل فيها فتحات. ازاي حنون؟ بصي بقى، تخيلي انت كده. لا مش هقولك عشان محدش يزعل، ولا حاجه متغاظه من حد، مش قصدي حاجه يعني. هتعملي فيها فتحات كتير من كل ناحية كأنك بتعمليها يعني تهوية. هي تهوية، مش كأنك احنا بنعمل تهوية من كل ناحية في الكرتونة. فسهلة وبسيطة اهي، وبحرف السكينة. لو وريتكم الكرتونه من كل ناحيه باينه مهويه ازاي اهي. هنحط بقى فيها ايه مع بعض كده؟ ادي ده نشا، وده سر ان البطاطس لا تزرع ولا تبوظ. في ارضيه الكرتونه شويه نشا، انا بس عشان احنا زنقنا نفسنا هنا كده. شايفين النشا اهو، والبطاطس مرصوصه راس. هغطي أرضية الكرتونة بطبقة بطاطس كاملة، وبعد كده هغطيها بالنشا. بحبحي ايدك في النشا وما يهمكيش. كل ما كانت حباية البطاطس متغطية بالنشا كل ما ضمنتي انها ما تزرعش. ما النشا بيمص الرطوبة اللي في المكان، فلا البطاطساية تبوظ من قلبها ولا تزرع. عملنا دور وهنعمل التاني، فعادي يعني براحتك خالص، وعلى حسب الكرتونة ما تشيل. بس كل ما كانت الكرتونة بتشيل بس 10 كيلو هيبقى احسن لك في الاستخدام. تقدري تعملي كرتونة واتنين وتلاتة. طبعا اهم حاجة في الاخر هنغطي بالورق الكراسات. ورق الكراسات او الورق عموما برضو من الحاجات اللي بتمص الرطوبة وما بتخليش فيه سخونية في المكان. الكرتونة كده هنوديها في البلكونة، مكان جيد التهوية، وما تقلقيش عليها خالص. وكل سنة وانتي طيبة يا ست.